السلام عليكم. انا هذا الفيديو هذا اللي غنسمعكم دابا كنتمنى يوصل لريبيكا، خاصة ان شفتها كيفاش هضرات وكيفاش بحالها منها كثيرة غادي يكونوا استوعبوا فين وصلت الجزائر بسبب البوليزاريو. ولكن هذا الفيديو هذا خصكم تسمعوا راي واحد من البوليزاريو ووحده من البوليزاريو في المراة الجزائرية. سمعوا مزيان. المرأة كي قلت خصوصا المرأة المسلمة هي من أحسن النساء يعني في العالم، يعني مقيمة على حسب الشرع إذا عاد مطبق عليها يعني. معهم المسلمات كاملات، معهم كاملات. احنا نقولوا يعني لا لا، خلينا على مستوى الصحراويات. هو نحن لا منين تشوف هذا اللي يعدل النساء حلفائنا يطيح قلبك. ايوا هي انا كنت فيهم وكنت قارية فم ونعرف. خليها بايظة كون سكتي. ايوا هي حتى انا جاي نفهم اللي وراك يا شهروش. لا ياسر قال راهم مغاربة يسجلوهم ياسر. حرام ولا بالناقص. قد نقولوا لا راكد لي يصلحنا. المهم على العموم. اذا كتسمعوا مزيان، انا غنعاود لكم الفيديو باش تسمعوا مزيان ونشرحها لكم كلمة بكلمه. اختي الجزائرية هذا ما كتسواي من عند وحدين خاسرين عليهم اليومنا هذا ملايير وملايير الدولارات، وعايشين في ارضك واكلين شاربين واكلين رزقك، واليوم كيهضروا لك في عرضك. معهم المسلمات كاملات. غتقول المرأة المسلمة، غيقول لها ما هم المسلمات كاملات، ومن بعد غادي يوضح مزيان. معهم كاملات. حنا نقولوا يعني. قالت لي حنا نقولوا يعني، غيقاطعها. لا خلينا على مستوى الصحراويات. خلينا على مستوى الصحراويات، ومن بعد غادي يقول لها على من كيهضر باش يحيدهم من المسلمات. نحن لا منين تشوف هذا اللي يعدل النساء حلفائنا يطيح قلبك. لو تشوفي اللي يعدل النساء حلفائنا يطيح قلبك. يعني اختي الجزائرية هذا من البوليزاريو كيقول لوحده من البوليزاريو اللي النص ديال الجزائريين دافعوا عليها في مواقع التواصل الاجتماعي. هذه كنهديها لك قادر من اعماق قلبي، هاد كلام جيجي، سميتها جيجي، هي من البوليزاريو واللي كتدافع عليها اليوم. سمعها اش غتقول في اختك في امك وفي بنتك. سمعوا. ها انا كنت فيهم وكنت قارية فم ونعرف. ما غاديش تقول ليه لا حشومه، هذه الجزائرية هادو عايشين معاهم، هادو وكلونا شربونا. لا كنت قارية فم ونعرف. خليها بايظة كنت قلبك. ايوا هي انا كنت فيهم وكنت قارية فم ونعرف. خليها بايظة. انا كنت فيهم وكنت قارية فيهم وكنعرفهم. قلت لكم جيجي ملي قال ليها هو شوفي الجزائر الحال حلفائنا يقلع قلبك، زعما قلع قلبك. قالت لي انا كنعرفهم، وغادي تسمعوا السبب باش غتسكتوا. ما غاديش تسكتوا حيت حشومه، حيت نتوما عطيتو فعلتو، لا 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 لا، غتسمعوا علاش غتسكتوا. وسكتي. قال لها وسكتي، لان غيقول لها علاش قال هذا الشيء، راه ماشي حيت كان عايش في الجزائر سنين واعوام هادي، لا. سمعوا مزيان. حتى انا جاي نفهم اللي وراك يا شهروش. يلاه جاي من عندكم تشهروا شي حاجة. اليوم كنهضروا اليوم 21 غشت، والفيديو كان البارح 20 غشت 2025. اذا كان عندكم في شهر 7 نزل في الجي ولا في سميتو، غادي يشد الطيارة يمشي لتيندوف، ومن تيندوف غيمشي للمخيمات باش يرجع، وربما تسرع عندكم في الجزائر باش يرجع ويقول في المراة الجزائرية هاد الهضرة. لا ياسر ما ينقال. لا ياسر ما ينقال. غتقولي علاش ما غتقولش هاد الشيء؟ ماشي حيت حشومه وعيب. سمعوا مزيان اش هازين عليكم المغاربة، وباقيين هازين عليكم، وخيرنا ديما كتنساوه. راهم مغاربة يسجلوهم ياسر. حرام ولا بالنار. سمعتي اختي الجزائرية قالت لي ما ينقال لحقاش المغاربة كيسجلوا، زعما راه نقولوه نهضروا عليه، ولكن ما تقولوش هنا حيت المغاربة كيسجلوا. فعلا حنا سجلنا، خالد كان كيسجل وسجل، وغادي يقول حرام وبالناقص، حرام منكم وبناقص منكم. علاش قلت لكم توصلوه ريبيكا؟ لان بغيتها تشوف بحال هادي، هادو هما اللي طيحوا عليكم ريبيكا. هادي دايرة في سميتها في التيك توك وبنت الجزائر، هادي حاشا لله واش تمثل المراة الجزائرية. هادي دوزات 5 ايام في مخيمه تندوف. هذه هكا لاصقين فيها، ليست حره في بلادها باش تعبر وتهضر كما بغات. كانت كتقول داكشي اللي بغاو هما. ونزيدكم صورة طوبيسات وكيران من مخيمة تندوف حسن من هادوك اللي ماتوا فيهم ضحايا ديال واد الحراش. لهذا ذنوب الجزائريين والجزائريات والجزائر ولادها اللي كيغيروا عليها، على هادي وامثالها، وكل من كيدافع على واحد الشرذمه ديال ناس اللي عايشه في اوروبا كتمتع على ظهر الشعب الجزائري. تحياتي.